اعطينا كلمه، الله يحفظك اصحاب قال اخي les hommes. صحتك خو، صحتك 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 صحتك. يلا غبه مغلوقه، يلا يلا، ها هم طيبون بقوه. يلا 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 يلا، partagez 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 الله، partagez partagez partagez. les hommes بصحتك، بصحتكم خوتي، بصحتكم خويا العزيز. حط لكم خوتي، السلام عليكم. les hommes les hommes رجاله، les hommes خوتي. هاك في النهار صالح. اسمع اسمع، دوك يسالوا دراهم، دوك يسالوا دراهم، يعيط لهم وزيبو يعيط لك. اخي لاباس بيك، در دراهم ارواح طيبوه. هذا اخيرا طيبون هذا ما في الله. يا اخي اعطينا كلمة اخينا، يا اخي اعطينا كلمة اخويا. بصح شبيه الله يبارك، beau gosse هذا الله يبارك. تقول بن تركي الله يبارك يا اخو. لاباس، مرحبا بك، ربي يحفظك، منور الله يبارك. صاحبي وين شكون هذا؟ بيرغامو هذا بان لي grand joueur هذايا، بان لي avancé. ها الله يبارك، مرحبا بكم. هذا قول هذا اسمه هذا وصع. الله يخليكم، مرحبا بكم خوتي، كيف في دارك، راك في دارك، مرحبا بك والله، مرحبا بكم. واحد يوم كاين promotion تاع training ان شاء الله، نتهلا فيكم هنا في القبة ان شاء الله. مازال اخي العالمية راحة، ربي يبارك. فوزي درت والله، فوزي يا فوزي يا فوزي يا فوزي يا فوزي يا فوزي يا خويا. هذا طيب بقوة خواتي. الباف ما كانش الباف، والله الباف هذاك، والله روجي، والله الباف، الباف صح. قول والله ما كانش الباف، خسارة يا اخو حمودي الله يحفظك. ما كانش الباف، خسارة يا اخو، ما كانش الباف، ما كانش الباف يا اخو، خسارة. les pulls 200 خسارة يا اخو. انا عملت مرحبا بك ناس، الله فيك يا فوزي. هذا في طوندو، هذا في la famille، هذا واحد يقول لك training، تهلا فيه، تهلا دوك، تهلا فيه. شو هذيك؟ راك مع هدايا؟ رجع رجلي، هيا خلاص خلاص فوزي، ما خلى دوك رجلي. كاين مود الشيخ بعقلك خيس كدا. ديك شو كاع واش كاين. بصحتك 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 بصحتك، مرحبا بك. هم طيبهم بقوة الله يبارك. فوزي ما كاين 43 ثاني؟ فوزي 43 واش كاين training خونا، حاجة الشابة classe تاع عيد كدا. هات الله. الوليدو الوليدو. هات الله. ورينا والله باصي اخي انا داير سكسي، خسارة عليك خويا. ولي انت les hommes، ربي يزيد لك من فضله، الله يحفظك خويا صادق، الله يحفظك. ام خوتنا كاع ما يلبسوا معايا، ام خوتنا كاع يلبسوا هذاك ليه. ام خو مازال الوجدوا في السلعة هذه فلوشه. طيب شو هذا قوة هذا خوتي، هذا ايدين بارك خوتي، هذا ما كاينش عنده، هذا كاين غير عند اخينا خوتي. هذا خوتي واعر، هاك خوتي هذا ايدين بارك خوتي، مشينا في القبة هذا في الرويبه. هاك هاك عطوا له ايدين بارك، هاك عطوا له ايدين بارك. هاك هاك عطينا، هاك صالح صالح، هاك صالح هذاك les hommes style هذا دا ايدين بارك، وهذاك le sac ايدين بارك style واعر بزاف هذاك le sac ايدين بارك style le sac ايدين، هاك le sac خوتي عندي كاع style منها. هاي خلاص ما كاش بلايص منا ليمان. هاي راه le sac منها ايدين بارك خوتي، les modèles غير السم. هاوليك le sac، هاوليك خوتي le sac غير السم، غير السم le sac يا خو. le sac تخرج le sac خلاص، ما تخرج والو، راهم حانوت راهم معمر بالسلعه. زين نفرغوا شوية فيديو شوية باش نخرجوا فيه. هاي هاي الحالة. يعطيكم الصحة خوتي، الحانوت راه مقرفة بس مازال عندي سلعه. ها باش تشوفوا خوتي، ها مازال سلعه تاع العيد مازال. ها والله يا خوتي ما نطيح خشين ولا. ها ليك سلعه عليك، ها ليك سلعه عليك، ليك سلعه عليك، ليك ليك سلعه، ليك le sac بقوة طوكيو الطومي. سلعه خوتي مازال عندي، راني في القبة، الضغط مازال، الضغط مستمر خوتي مازال. يا اخي رجع ما نخرجوا والو، زيد نقول لك كيديروا شوية سلعه داخل الحانوت، فرغوا شي حانوتهم ترتق بالسلعه الله يبارك. مقرفع راه مقرفع، راه مقرفع الحانوت. زيد خوتي شرفونا بحضوركم في القبة، لا بروفا راهم طيبون بقوة. هذه فرويبه خلاصت خوتي، قريب تخلص ثاني في حانوت تاع. fruits خلاص، يدخل في القبه. هذه في القبة كاين، هذه fruits خلاص، هذه في القبة كاين. 39، واش هذه كنت هذه بلال؟ واش كاين؟ مرحبا بكم، مرحبا بكم. 39 44، 39. اي لا، كاش مشكل كي كيتهلا فيك. les hommes، بصحتكم les hommes، بصحتك خو، ربي يخلف عليك على خير خويا، ربي يخلف عليك، اتهلا فيه. لازم نحيلو 30,000، معليش. هذا شرب بها كي منور. كي راك مع les hommes؟ كي مع الطيبه؟ مرحبا بكم خويا، يا سوري يا خويا، هذا تاعنا طيبه. هذاك 100,000 خير، كاين منوش 150,000. هذاك 100,000 منوش 150,000. روجك في دارك خو، خذ راحتك خو، بلا مسيه العزيز. خاوتي toujours الضغط مستمع، 11:30 خاوتي، التوافد الطيب بقوه. الله يبارك، ما شاء الله، يحفظك خويا، bien sûr. وين تكون مليحة غدوه القبة ثاني باش تكون مليحه. مازال عندي سلعه خوتي، مازال. شو les hommes، ها هاك les هاك les ها les مازال خوتي، مازال عندي سلعه، مازال الضغط مازال متستمر. promotion والله ما انا نلحقوا عليها، والله غطيبون بقوة في القبه. هذوك اللي لحقت لنا سلعه عرفتوا طيبون كاع راهم عليها. عليه امني خاوتي، عليك خاوتنا بقوه، عليك خاوتنا، عليك les hommes، les hommes، les hommes. هذيك سومه شابه العزيز، صدقني سومه شابه. مرحبا بك العزيز. خاوتنا بقوه، امني. كانت ما تعاود تسمعها خويا عاد، هذيك اللي عندها نحكيها لك خويا. هاولي خويا، هاولي خوتي، مرحبا بك، مرحبا بك. حكاية الله يرحمه كيف ما نحكيها لك. طوكيو كاين، طوكيو هاوليك، طوكيو هاوليك، طوكيو ها طوكيو، طوكيو قريب يخلص. هاوليك طوكيو خوتي بقوة بقوه. ناس القاله، مرحبا بكم اخينا. الضغط مستمر اخينا، مازال الضغط مستمر، مازال القبة مغلوقه. la preuve الضغط مستمر خوتي، القبة اخينا، la preuve اخينا، واحد ما يخرط عليك. la preuve شكون حبيبي كاين فيها؟ السلام عليكم. خلاص la preuve اخينا، قبه اخينا، قالي دي دو اخينا، العافية اخينا، la croix اخينا، اخينا خلاص. دوكا كتسمع القبه. محمد حبيبي عسلامة، هذيك جيت الله فيها، هذا شفع عليها، هذا شفع عليها، هذا جيت الله فيها. محمد صح فطوره، يحفظك محمد، اك محروق محمد يا اك مشوطي محروق. الضغط خسارة عليك. شو خوتي، القبة اخينا، فيوكوبا اخينا، la croix اخينا، قالي اخينا، قالي دي دو، القبة كاع اخينا بالاخر، القبة كاع اخينا، احتلال اخينا. السلام عليكم. القبة كاع اخينا، احتلال خويا من الاخر. اش لا كاش ما تهلا فيك اخينا، قبه كاع اخينا خويا. هادي مازال الحق العيد خوتي، مازال قسم ليلة العيد. نقول شو خوتي، من يبدا رمضان والضغط مستمر خوتي. ها يجي اخينا قبه يغلقها، كنت نقول لك نجي قبه نغلقها، ماشي مجرد تهضر، تعرفني كيفاش نهضر. كنت نقول لكم نجي قبه نغلقها باذن الله، قلت لكم نجي قبه اخينا نغلقها. بصح قلنا نقص شوية سخانه كي درنا كيما تيزان انت كاين شويه. شنو غاشي راه بقوه. غاشي بقوه. ها اخينا مرحبا بك. bien sûr اخينا، كاش كاع مشكل قد كي يجي اخينا جات انا اخينا خبيتهم لك. قد كي يجي اخينا خويا يغلقها القبة، كنت نهضرها قال تزعفوا فيا، قلت لكم ما تزعفونيش نجي القبه، قلت لكم ما تزعفونيش نجي القبه، ما تزعفونيش نجي القبه، جيت القبة. قلت لكم اول رمضان تاعي اخي شفيتو خوتي قبل رمضان، كنت نحلف لكم. مرحبا اخو، مرحبا بكم يا اخي خوتي. اخي كنت هاي en face اليوم 14 800، ما كاينش مشكل، سوما تهلا فيك. en face شوفوا، ما كاينش مشكل، كاينش مشكل. كنت نقول لكم نجي القبة، نجي القبة نغلقها، نجي القبة. وعدتكم خوتي اخينا الحر والقدام خسارة عليك. انا كنت نحلف بربي، كنت نقول لكم خوتي وعد الحوردين تلبسوا les promotions حتى يخلص الصيف. وعدتكم وعد الحوردين، وقلت لكم خوتي نجي القبة نغلقها. عندي واحد 3 شهور ملي هضرتها ولا 2 mois. كنت نقول لكم خوتي ما الناس تشوف les lives تاعي، كنت نقول لهم خوتي والله ونجي القبة في رمضان غير نغلقها والشعب كاع يلبس معايا. اخينا حلو قدام bien sûr. كاش Lacoste femme، عندي Lacoste femme في البلاد عندي. اخينا فكرتني في الفرصة 2011 داو كلش. ما كاش اف لا لا داو ان شاء الله بالك اي ناقص اف من فرنسا من فلورو ما كانش يا اخي. حمزة عليكم، نتمنى خويا العزيز انت في راحة الناس ربي الحمد لله فاتح، صدقني غير وفقني ربي. باسي واللي خلت في اخينا لوجي فرطت لي راسي خويا. مع اخينا ما راناش حابسين خويا، والقبه مغلوقه خلاص. اخينا قبه اخينا. السلام عليكم. كل يوم كل يوم. ومازال روجي مازال promotion في القبة تاع training عالمية، مازال ما شافوا. bien sûr انا وعدتهم، انا عندي كلمة، انا عندي كلمة وعدتهم. شاف كاع يعيد هذه خويا، عندي كلمة. انا ماشي شد حسن روجي، انا ماشي شد حسن، انا انسان تاع ميدان. كم القبة الشعب كاع يلبس، قبه الشعب كاع يلبس خويا. وعد الحردين عليا خويا حتى وين نموت خويا. راه مازال كي اسمع كي يهضروا رجال يحبس كلش خويا. اسمع كي يهضروا رجال الباتنجان يحبسوا خويا. كي يهضروا رجال اخي راك احتليتها، خسارة عليك خويا باذن الله ربي سبحانه ولا بك الوالد. قال اخي les hommes صحتك خويا، ربي يخلف عليك. رحت هذا تيكو تاع اخينا، ربي يخلف عليك خويا بصحتك. عليك السلامة، مرحبا بك يا سي، صحاب فطورك لاباس؟ مرحبا بك. الدنيا صعيبة، خسارة عليك. بارك الله فيكم فاتح الله. bien sûr الشعب كاع يلبس معايا، الشعب كاع يلبس خويا، الشعب كاع يلبس. مرحبا بك خو، صحاب فطورك لاباس؟ مرحبا بك العزيز، السلامة خويا. صحابي كاع شابين يا خو، كاع منور. اروح سلم عليك، اروح. والله غير صحابي كاع les hommes يا خو. راك منور يا خو، سلم عليا، اروح. لاباس. يا خو. العزيز الغالي. مليح، مرحبا بك. les hommes كاين حبيبي هنا، الله فيك خو. وراهم. يدي بلاقك زين عليا يا، الله يبارك يا خو، مرحبا بك خو. واش كاين تاع دراري؟ les hommes تاع دراري، كاين تاع دراري؟ تاع دراري وين راهم؟ هم هنا في الطابله هذه. فوزي تهلا فيها، تهلا فيها. مرحبا بك. صار عليك العزيز تعطيني وجه شنو طاع. انا ما نشقيش رجال في بار خو، انا ما نشقيش رجال. oui العزاز خوتي العزاز les hommes يا هذا باب les anciens، هذايا les anciens. وين باش حبيبي لاباس خوتي؟ راكم معاهم؟ ما كنتش معاه. لا لا والله sérieux هم معاك صح. مرحبا بكم لاباس، والله مرحبا بكم لاباس. واش راكم؟ مرحبا بكم خوتي، كون في داركم، مرحبا بكم. مودي بادمان راهو غلبوها، بادمان ماهوش مليح كاع، بادمان غلبوا رمضان بادمان يا خو. خوتي مرحبا بكم، مرحبا بكم في القبه. مازال ضغط مستمر، ضغط مستمر، toujours toujours ضغط toujours. طيب وكاع يلبسوا مع اخي خويا العزيز، صحة فطورك خوتي. كاع les hommes يا خو، كاع les hommes خويا العزيز، مرحبا بكم لاباس خوتي؟ مرحبا بكم خوتي، والله غير les hommes خوتي، يعطيكم الصحه، مرحبا بكم. هم خوتي خوتي تفرح خويا العزيز يا لاكوس يا خويا، مرحبا بكم العزيز les hommes، مرحبا بكم خوتي العزاز، مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. مودي بعد ما نروح غلب، ما غلبوا رمضان. مرحبا بك، مرحبا بك خوتي، شرفنا هنا في القبه خوتي، ما شاء الله يحفظ جميع. انا يا سو خويا حاجة باينة خويا. ها يجي مولاي يحوس عليها، خليه يجي مولاي يحوس عليها، رجع حاله طاحت له كذا، يجي يجي بالك مولاها. مرحبا بك خويا، مرحبا les hommes هذا، مرحبا بك. ها وين يسكن هذا؟ انا secteur وين؟ انا secteur قبه تاع العافية، العافية صح. مرحبا بك. تعرفوا كريم، تعرفوا كريم trois fromages كريم كان فيها عافية secteur، الله يبارك. اكو تاوعنا العافية، مرحبا بكم يا اخو، مرحبا بكم. ها العافية تاوعنا. الله يبارك، الله يبارك. مرحبا بك يا les hommes، العافية يا اخو. العافية، العافية كنت تاوعنا حومه، مرحبا بكم يا اخو. العافية طيبون les hommes، العافية les anciens يا اخو. هو les anciens طيب كل شيء من فضل الله كبير، ربي يعاونك. الله انا من فضل ربي محمد، انا نقول انا ما كان هذا ربي سبحانه خويا، هذا ما يفضي والو. اخينا سرحوا يروح، سرح يروح، سرحونا يروح اخينا، سرحوا يروح. طيب الله انا خويا العزيز، مرحبا بكم، مرحبا بكم. وطيبون كل شيء من فضل الله، والله ربي سبحانه انا ما كان والو، والله ربي سبحانه يعني انا والله غادي نعاود، انا انسان ما كان والو، هذا من فضل ربي خو، والله غير ما كان والو. توفيق كاع من الله عز وجل خويا، صح نقص نضحك بصح هذا كاع ربي سبحانه خويا، نقص نضحك ربي سبحانه. انا خويا جيت القبه، انا نعتمد انا انسان خدام، الناس كانت تحكي معايا عليا وبكري يحكي وكذا، انا نجي قبه نخدم خويا، انا انسان خدام خويا، كي نجي نفعل، ماشي نجي نهضر خويا، لكن نجي نفعل بالخدمة وبالناس تلبس كذا. واش روشي روشي تهلاو فيك يا اخي. في دار بيا ولا غيرك في دار، يعني خويا تشبه له على بالك يا اخو، والله يعني خويا تشبه له يا اخو. خصك training، training واحد يومين تشوف لكم شي promotion ان شاء الله. عندي واحد المايك حندير promotion يومين نضرب دار ان شاء الله، تبعني غير في يومين، تبعني غير في فيديو ان شاء الله. اليوم الحد برك ب3 في الليل. انا عندي promotion، عندي promotion في القبه ان شاء الله. تسكن في القبه هنايا؟ ان شاء الله نبارك ثواني الحومه، الله يبارك. مرحبا بكم. باسكال لا خلاص يا اخينا، خلاص واحد يومين تكون promotion شرف training هنا في القبه، واحد يومين تبان غير في les lives اخينا. مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا مرحبا. والله حاجة وحده تعجبني التواضع تاعك خويا ونستنى حلو. bien sûr خويا رضوان، حاجة باينة تواضع خويا. شو خويا رضوان خويا، شو الانسان المتكبر تلقى عنده نقص في الشخصية تاعو، يعاودوا بالتكبر تاعو. علاش حنا خير من النبي صلى الله عليه وسلم؟ النبي صلى الله عليه وسلم احسن الخلق، والتواضع تاعو نبي خو، والتواضع تاعو مدرك. حنايا ما كان والو يا خو، مازال تكبر على الناس خو. الانسان المتكبر اللي تلقى عنده ضعف الشخصية تاعو، عنده حاجة vide يحب يعوضها بالتكبر خو. الانسان يتواضع ربي يرفعه خويا العزيز. انا من اسباب النجاح تاعي التواضع تاعي مع الناس، من اسباب النجاح تاعي التواضع تاعي مع الناس، مع الخدامين تاعي كاع، هذو من اسباب النجاح خو. كنجي متكبر خويا، واحد ما يشوف فيك، واحد ما يجيك خويا. تكبر واحد ما يجيك، شكون يجيك؟ الناس يشري بدراهم، لوجي الناس يشري بدراهم، الناس ما يشري باطل يا خو. دا واحد يشنف عليك خو، والله ما يشري عليه خو، ويبيع لك ماشي بكلافه. ايه بارك الله فيك. حنا الشعب الجزائري يحبوا كاع المعامله. حنا تدخل restaurant يتهلا فيك، تخلي له 100000 pourboire، 200 وتجي رايح. ايه تدخلوا صحاب ولا مع عيالك ويتهلا فيك ال serveur اخو، والله تخلي له pourboire، تهلا فيه، تدخلي له بارك معاملة اخو. سيدي حنا الشعب الجزائري، حنا الشعب الجزائري يحبوا كاع المعامله. les hommes يومين promotion ان شاء الله، ما تقلقش. حنا الشعب الجزائري يحبوا كاع، حنا الشعب الجزائري يحبوا كاع معامله. حنا تدخل restaurant مع مرتك ويتهلا فيك، مع ولادك، والله تخلي له pourboire. تدخل مع يماك ولا مع صحابك، نتحدى algérien، نتحدى الجزائري يدخل restaurant ويتهلاو فيه fort، جاي زعما جاي ال serveur يوقف معاه ويجيب له يتهلا فيه، ما يخليوش pourboire الا من رحم ربي، كاع يخليو pourboire خويا. اي بلاصة خويا يتهلا فيك يخلي له pourboire، اي بلاصه. انا تخلي له 50 100 هاك، تقول له كان ما نويهم صدقات مدهم له خويا. حنا الشعب الجزائري نحبوا انسان يقيمنا. حنا خويا تتكبر الله يحفظك، انا انسان متكبر خويا، بدرامك ما يبيعش، بدرامك ما يشريش عليك خويا. بدرامك تبيع له 50000 رخيص، ملي تبيع له شوية غالي 100000 تلقاه غالي عندك ويشري عليك، يشري وجهك خويا، يشري وجهك. انا طيب عندي بقوة الحمد لله، من بدا رمضان من اللي حليت في القبة شعبي يلبس معايا حتى هذيك من فضل الله. ودخلوا شوفوا les lives تاعي الاولانيين برك غادي تفهموا beaucoup de choses. عسلامة اخو، دخلوا شوفوا les lives تاعي كي حليت في القبة خاوتي، منك اول يوم حليته في القبه، قبه مغلوقه ومازال الشعب كاع يلبس معاها. هاوليك رمضان كل زادوا لبسه 35 الحمام مع الشعب كاع يلبس معاها ليه ليك طيب كاع ما يلبسوا يا خير كان الحمد لله. هاك شوف خير كان كون ندير الشعب يلبس معاك، شوف بعينك خا، هاك شوف بعينك خا، هاوليك هاك شوف بعينك الغاشي، شوف بعينك خا، ماشي شطيت حال سنة انا تاع ميدان. ها الغاشي ما حبش من وقت الغاشي، شوفوا بعينيكم خاوتي ليك ليك ها ها غاشي ما حبش. ها طيب صح تقصرت تلعب على خويا مرحبا بك، تلعب على المورا بصح تولي صح على ربي سبحانه، تولي قال لي ربي يا شي حاجة بين ربي سبحانه خويا، انا ما كان والو خو، يدخل ربي سبحانه نقدر نعاود، انا انسان مع ربي سبحانه، bien sûr حاجة باينة خويا محمد خويا، صح تولي لا صح ربي سبحانه تولي قال لي واش bébé والله 3 شهور تهلاو فيكم. مازال نقلشكم مازال طيب والله هاد عيد كاع تعيدوا ان شاء الله، والله غير ان شاء الله مازال تهلا فيكم، والله غير مازال تهلا فيكم، مازال ان شاء الله مازال تلبسوا كاع مازال ان شاء الله، والله غير مازال نفرحكم. فاش les tailles grandes tailles كاين واحد تريكو دخل واحد يومين grande taille، فاش فين 3 XL ياخذ طاكين دخل طاكين، ما تشريش خو، عندي يومين خديت طاكين جديدة الاخرى غير ما تشريش والله هكذاك ما كاينش باش نتهلا فيك. فيها double XL فيها 3 XL بصح كي تشوف l'offre واحد ديالك ما نطولش عليها واحد يومين هكذا، ما تشريش خو، خبي دراهمك انا ناكلهم لك خو. مرحبا بك خو، نطلب ربي يعطيك ما تتمنى. فاتح والله بارك الله فيك اخي، انا الشرق كيف ان شاء الله، والله غير نبغوك فاتح حبيت كيف تحكي الله يحفظك ان شاء الله تكتبوا نزوركم. مرحبا بكم هم طيبون بقوة، ها شوف ها هم طيبون بقوة، هم طيبون 304 300 شيخ. نعم باش مشكل الله فيك، هاني هنا قيس الله فيك. قول لي روجي او هنا يدور نعم champion هادي بس هذيك لاكوس هنايا خلاص هو هادي نحلو فهمي، نحلو فهمي عندي، فهمي نحيك من عندي معليش. هادي بيعوا فيها prix fixe نبيعوا فيها فهمي من عندي، عيد بك هاك هادي من عندي هاك صحته بصح درت حبه خونا واعرة والله صدقني. غير تريني good يقول لك 650 دور، وين حب تريني good يقول لك 650 700، صدقني غير في ال good يا خويا راهم يبيعوا فيهم بالسومه يا خو. شابه حاجة origine هكذا يلبس وحده يا خونا العين صحتي. هادي في العيد في حومتك صحابك يقول لك بي basket شحال شابه لاكوس يا الله يبارك. هاك شحال تستاهلوا؟ كاين 900 تما شيخ يا استاذ، ها 40000 تعطي له، عنده 900000 هنا 860 احسب هنا 960. بصحتك شيخ، بصحتكم شيخ، ربي يفتح عليك بارك الله فيك. هو خلاص بصحتك صاحبي. مليحة هذه، راجل يتقاسم، والله يتقاسم، يا ربي يحفظه، يا صح، يبقى على خير، الله يبارك. les hommes خاوتي العزاز، عاد يومين كيف في القبة نغلقوها ان شاء الله، 2 jours ان شاء الله نغلقوها القبة ثاني، ها نغلقوها bien sûr. طيبون عالميا في المصداقية وسما خسارة، الشعب كاع يلبس خويا. قال لك هادي عيد ما عند اخيرا ماشي عيد خويا، كل عيد نشري عليك العام هذا ما فيها خير ان شاء الله. خويا مولود، ربي يفتح عليك ان شاء الله، فيها خير. طيبون، ها هو الشعب خوتي، ها الشعب فرحان يلبس خوتي. خويا عسلامة، نعم هذيك خلاص درنا في رويبه، هذيك رويبه ودويره بوزريعه، الله خلاص يا اخو. انا واحد يومين تكون promotion ان شاء الله. مرحبا بكم خوتي، مرحبا بكم. طيب شحال دار ال Champion؟ 3 مليون و80 فيها هذه fort، هذه خلصنا كاع في الربا. عاد دخلتنا دوكا في حانوت تاع، دخلتنا دوكا في حانوت تاع قبه حمودي مع الشيخ. والله الشعب كاع يحبني، سمعت حب الصح سمع. والله غير وين نمشي برا اخينا، السلام عليكم، لاباس؟ مرحبا بك، مرحبا بك. والله غير وين نمشي برا، اما في circulation، اما في les barrages، اما الشرطه، les gendarmes، العسكر، la police، الشعب، الحوانت كاع وين نمشي خويا. هذا من فضل ربي، انا ما كان والو، انا نظن نعاودها، انا ما كان والو خويا، انا ما كان والو، ربي سبحانه خويا، ربي سبحانه. اخينا مرحبا بك، صحة فطورك، لاباس؟ صحة فطورك، لاباس خونا؟ مرحبا بكم اخينا، مرحبا بك اخينا، مرحبا بكم اخينا، مرحبا بك جوز اخينا، مرحبا بك. شو الله فيك؟ وشنو؟ 34 800 عليك. rouge rouge بلال، ارجعك اخي، ترى لي في اخينا، ترى لي فيها اخينا زنده، تهلا فيه يا اخو، هاو خاوته بقوه. الاول اسماعيل ان شاء الله Champion كاينه في 38 في اخينا، ما فيهاش، لا لا، نعطيكم كاش برومو في البلاد ان شاء الله. طيب طوكيو طوكيو كاينه سلعه، نحلو famille هذا ثاني، كاش مشكل كاع خو. هذا خونا دي صدقني ضربت حبه شابه كاع ديتها يا اخو، والله غير نحكي معك sérieux. هذه تدخل فيها حبيبات، هذه ماشي حاجه. ماشي هذه في العيد، هذه عندي دويره، عندي بوزريعه، عندي رويبه، عندي رويبه بوزريعه، بوزريعه عندي لاكوس، والله تشيتشي في العيد هذه عالمية اخو. non non مو كاين في دويره، non مو كاين 30 كاين، ماشي هاد الموديل اللي فيها بوندا، موديل واحد اخر عندي، مازال عندي سلعه، عندي سلعه كاينه، كاينه سلعه. خوتي مرحبا بكم، قام غاشي والله. نجي ولا نجي غدوه ان شاء الله، هذيك بعقل urgent. واش شي عيطوا تليفون يحلك اخينا، يجي تكون هنايا جنب، ما كاينش مشكل كاع اخينا، هذيك ليك روجي. واش خويا مرحبا بك، تهلا فيه. اش مشكل تهلاو فيه الشيخ، هذه كاينه حبه الا تجيك la pointure. قيسها تعجبك، قيسها تعجبك ساعة، قيس تيريس كيف تعجبك ساعة، قيسها تعجبك، هذيك واعرة بزاف شابه يا خو، surtout la couleur تاعها تاع الصيف واعرة بزاف خو. هذيك خونا تبغى هذيك vrai تلبس وحدك، ما تبقاش كاع مدرسه la couleur هذيك، تلبس وحدك. هاك تاك تعرف باين بلي les anciens، تبان les anciens. راه باين les anciens، لا باين فيك les anciens، باين. رفيق هاو في ال live، خلاص اخي نحكمك ال live اخينا. شكون رفيق؟ رفيق تاع سطيف. تاع سطيف، سطيف انتيا؟ وين ما جينا سطيف اخينا؟ وين ما جينا؟ وين في الصيفي صح؟ عندنا الناس، الله يبارك خو، وليد بلادي اخينا، الله يبارك. مرحبا بك اخينا، ربي يحفظك، صح اخينا. هم طيبون بقوة. أول دخلت من اوروبا يا عزيز باين. باين عندك، الله يبارك ما شاء الله. وجاك الله زي ما راح. اليوم مانيش شباب، مانيش شباب اليوم، ها. طيب خويا مع طيب ومع خوتي بقوة، خونا les hommes، خونا خوتنا كاع les hommes. هنا ما الله يحفظك يا عزيز. ما ضربتش هذه. هذه تلبس واحد طيبون. ليك سلام، هاملي خوتنا بقوة، هاملي. هاملي خويا. السلام. هاي السلام. السلام. هاك حبيبي. هم طيب خويا، خويا عنده ديت كوستو خويا، اسمك حبيبي خويا العزيز، خويا عبد النور ربي يحفظك خويا حبيبي العزيز. كاش مشكل تهلا فيك ساهل، كاش مشكل السومه تهلا فيك، قيسها ساهل ساهل السومه هنا نفرح، قيسها ساهل ما كاش مشكل هنا، قيسها ديرو قيسها، ما تعجبش يحط في البحر نتايا وكان ما تجاش حبه واحدة يا اخو. والله كبير اخو، بصح la gauche تاعها تجيك مزيان la gauche، دير في بالك دير. ما ماشي حاجة normal يا خو، normal normal يا خو، ماشي حاجة normal. قيسها سا ولا غير سا، قيسها كي تجي شابه سا السومه اخو. او كاين كرسي، ها كرسي لا ساس. oui نعم، سروال عندي طوكيو، دخل دوكا شباب هنا فوق طابله. لا لا، حاسس لي مفتوح. عندي خويا في دويره وكان عنده جيب plus، عندي خويا في دويره عنده منه. يدخل يدخل مفتوح. والله ما عندي العزيز يا الله، سبحان ربي يحفظك، بارك الله فيكم. في فوزي تريني كتعرف شو خصو الله فيها. هاوليك خونا، هذه حاجة خفيفه، دير بالك. هذه شحال ما فهمش، هذه 26 ما فهمش. هذه الله فيك ساعه، الله فيك صافي. خوتي بقى على خير، les hommes، كثر خيرك، بقى على خير. نبداو يلحقوا طيبون قبه مغلوقه، خاشعة عظيم. هذا محل تاع القبة العزيز، هذا محل تاع القبة فاتح خويا رافع، ربي يبارك فيك خويا العزيز. نواري خويا les hommes، خلي خليكم انتم واش يطلعوا لي. جعفر الله يحفظك خويا، ان شاء الله ربي يبارك فيك. زين طيبهم بقوة بقوة بقوه. كاش promotion بليده ان شاء الله، صحتك. كاش promotion بليده ان شاء الله، نبيل ان شاء الله، اسماعيل ان شاء الله خويا، ان شاء الله فيها خير. جاي يعاونوا في la caisse، يعاونوا رجع او حاصل عارف وحده. يا دوك تهلا فيك سعد، حضرتك انت الله فيك سعد. تهلا فيك في la caisse، la pression على عربه وحده غاشي يستنى سلك واحد. كاش ماشي قبه نتايا قبه حدث حبه واعرة العزيز. من تليفون الله يبارك فيك. أربعة على برومو. هذه حبه صدقني غتلبس وحدك طيب، راك تعرف انت، راك تعرف يا اخو، الله يبارك فيك الله يبارك فيك. تلبس وحدك خويا خويا. والله ما حق عليك يا اخو، والله ما تبان يا اخو. التليفون واش الحومه لاباس؟ والله خلي ما تعرفش نروح لك، والله تليفون والله غير توحشتك يا اخو. والله غادي شكون ça va روجي ولا حكرنا روجي بقى واش خو les hommes يا خو. مرحبا بك العزيز لاباس، مرحبا بك خويا، مرحبا بك مرحبا بك اخونا. قول لهم اخينا الناس تقول اخينا يخدم الكول ماشي original، عطيناهم كلمة سلعه، عطيناهم خير سلعه سلعه باينة، سلعه باينه. بارك الله فيك يا خو يا خو. لابسه اللي تدور بزاف الجزيرة ب les copies. بارك الله فيك. لا صح، ها شكون تبعنا هدايا؟ هدايا واعر انت، جاب لي هدايا واعر انت يا اخو. هذه شوف جيك من الاخر يا اخو، جيك من الاخر حباك 46 يا اخي، صدقني هذا 45 في وجه، هذا في وجه. انا نقول هذا يا اخو جبت لي خلاص ما خصنيش نهضر، جبت لي هذا ما خصنيش نهضر، ما جبت لي ما كلخت ما كلخني، ضمني قال لي جاي نجيب دراهم ونجي. صحتك خويا غير صحتك. هذا famille les hommes، هذا وشو يقضي خلاص، ولا غير وشو يقضي خلاص. شحال سومه شحال سومه تاع حبيبي هذه خويا؟ مرحبا بك. حسب بالك زوج جاي راح، صدقني غير ساعتك يا العزيز، صدقني يا خونا غير نعم يا خويا بصحتك 1900 راح بصحتك، اعطي له بصحتك يا راح، اعطي له بصحتك البس. واش العزاز صحابك كاع الشابين الله يبارك، ثاني هذا باب لي les anciens ثاني يا خو، الله يبارك خو. حسبك 600 خو يا راح، اتكل على ربي يا خو. اباك تجي لهنا في هنا غير 50 30 prix fixe، انا راه نتهلا يا خو. دقيقة sécurité ما تدخلش دقيقة، ما تدخلش. نعم دقيقة دقيقة يكمل باك هذو ما قبلك باك. دقيقة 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 خويا كان ام طيبون بقوة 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 خويا. دقيقة دقيقة روجي دقيقة sécurité ما تدخلش دقيقة. لا تهلا كاش مشكل، كنت الله فيك كاش مشكل. شنو 23 يا راه تريكو تاع اما تريكو كاين هنايا مستقبلها، كاين بوزريع عندنا في دويره، كاين بوزريع عندهم بوزريع، دخل يدخلهم عندهم بوزريع عندهم، ما كاينش مشكل. مرحبا بك les hommes، يعطيك الصحة. لو كي راك بخير خو صحيح. عنده باسكال اللي كيتهلا فيه، اللي كيتهلا فيه عنده باسكال. هم طيبون. sécurité sécurité ما تدخلش دقيقة خويا. السلام عليكم. عند اخينا، يعني عند اخينا، بين اخينا معروف، اخينا محروق، اخينا تحرق في القبة، اخينا قبه حرقها خلاص. هاك تهلا خليها، خلي سيدي راح يستنى فيه صاحبه. جيب لي اختها، جيب لي اختها، وراي اختها فوزي، اعطيني اختها، اعطيني اختها، اعطيني اختها هذه تيريسكا، اعطيني اختها هذه، اعطيني اختها صحتك. جيب لاكوس، جيب لي اخت لاكوس هذه ثاني سيدي علي لاكوس اختها، اعطيني اختها لاكوس، اعطيني اختها لاكوس هذه يحمي يمك. فين les pointures؟ اعطيني 40، هاك اعطيني اختها 40. شوف فيها بوطه تاعها، اعطيني بارك، هاو جابها لك. في بالك les pointures حبيبي. طيب دقيقه، sécurité ما تدخلش، sécurité بعث. دقيقة خوتي، ابعث لنا 10، ابعث لنا 10، ابعث لنا 10 اخويا، ابعث لنا. طيبون les hommes رجاله اخويا، صناعي اخينا. خسارة عليك خويا حناشي، انا نقول هذا انا فرويبه. مرحبا بكم خوتي ناس عنابه، حبه لوزي خويا، مرحبا بكم خويا، مرحبا بكم خويا العنابه، les hommes الرجالة كعبه واحدة خويا، الله يحفظك، مرحبا بكم يا اخو. خوتنا طيبون بقوة خويا. يحسبها له حسبوا له حسبها له 26 ونص يا راح. انت خليت فيك fort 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 fort. السومه تاع نسيبي يا اخو. خويا مرحبا بك العزيز. خويا تاع شريت عليها هذه قاعد بيها والله غير شوف فيها gris، فيها trois couleurs هذه دو فيسا. شفالها bien les anciens دابا بلي les hommes هذا وين تسكن ما جا. Le samedi بقوه، le samedi عندنا يا خو. مرحبا بكم خويا، le samedi بقوة خو. فوزي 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 خونا صدقني غير ساعتك، صدقني ما نقدر نسوم هذا، صدقني خونا غير ديرها 26، صدقني خونا غير ساعتك اخينا خونا، صدقني غير ما تدوش كاع مورا، صدقني خونا صح شنو نقول لك يا العزيز يا خو، صدقني خونا غير ساعدك غير ما شاء الله تشوف مش هذه. صدقني غير ساعدك fort يا خو. واش اخينا مرحبا بك les hommes خوتي العزاز يا خو. واش العزاز ها قولي له وين السلعة، قولي لها ها، قولوا اخينا نقطع عليه اللاستيك اخينا خويا، قولوا اخينا نقطع عليه اللاستيك اخينا، قولوا اخينا نقطع عليه اللاستيك خويا، قولوا اخينا نخلصوا عليه خويا. ها ولي خويا كاين لاستيك، قول لهم كاين لاستيك خويا، كاين لاستيك. ولا اخينا نعطينا 50 خونا صدقني خويا العزيز، صدقني خونا غير العزيز، صدقني غير راك branché. الله يحفظك العزيز. 26 معليش اعطيها له، اعطيها له صحته. Les hommes ربي يخلف عليك وروح خويا كلابح خويا، صحة عيدك خويا. اعطي له bon، اعطي له bon، اعطي له bon، اعطي له bon، باك تحب تبدلها العزيز، هاك ال bon تاعك on sait jamais. هاك ربي يخلف عليك، تهلا في روحك. دوك نتهلا فيك خويا، ما كاينش مشكل. دوك نتهلا فيك بصحتو خويا، دوك نتهلا فيك خويا، دوك نتهلا فيك خويا. ياك خلاك في الله يا خويا، كدير حالك خلاك في العالمية، هاك العالمية le samedi قاعدة. مهدي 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 وانت اسمك خو؟ بيكسو بيكسو قطعهم، ما كاينش مشكل، تهلا فيه. انا 408 ما كاينش مشكل، تهلا فيك، تهلا فيك صح، ما كاينش كاع مشكل، ما كاينش كاع مشكل. راك مهدي راه فرحان يا مهدي، مهدي فرحان، مهدي راك فرحان. طيب خويا العالمية يا les hommes خويا. هاي هنا اخينا مصطفى هنايا فوزي تهلا فيه، هاوليك هذا اخينا تهلا فيه، هذا الله فيه اخينا تهلا فيه. اخينا les hommes يا خويا. انا في القبه، انا في القبة خوتي، في la prova، انا في القبة في la prova. ال bon ما كانش هذا تاع نخله، هذا passe-partout، هذا جاني مع الزعيم خلاص، هضره قليله كلشي يحبس. ماشي قلت بيه يقلبوا ال sécurité تاع احنا سيكي. بعتنا ما كاينش مشكل. يوجد يمشي قيس حلو، يمشي قيس هابط. امين طيبون بقوة رجال هذا الموت راح يديها الملك. خسارة عليك خويا، صعبتك. طيب وتحية طيبين عند حمزة سكيدي. مهدي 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 هذه الحالة مهدي العالمية، هاك في العالمية، هذيك في العالمية خلاص. مهدي مزوج ولا مازال؟ زوجنا مهدي، زوجنا مهدي ولا لقينا. بس الله فيه، الله فيه، الله فيه، الله فيه مهدي. لا تحسبوا له سوا مهدي، راه نحيلو فيه ديال حسبوا له شي franc، عطينا 400,000 مهدي. انا ثاني ساعته fort fort، والله كي جاني على الكوستو يا خو، والله كي جاني قطع لاستيك لاستيك مقطع هذا مهدي، الله يبارك. مهدي الله يبارك. مهدي لاباس؟ صح مهدي لاباس؟ صح مهدي غير اسدو، صح مهدي غير اسدوز يا خو. sécurité بعثنا، sécurité بعثنا، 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 بعثنا. ايه كارطه، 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 كارطه. الله يبارك مهدي، حاجة خشينه بالكارطه خويا، سير غير بالذهبيه يا خو. الله يبارك يا خو، الله غير بالكارطه مهدي. ما كاش بوزريعه اخينا، بوزريعه دويره، بوزريعه نومو كاين، بوزريعه كاينه اخينا. مرحبا بك. والله غير مهدي بالكارطه يا خو. مهدي، مهدي اللي داتك صدقني، قولها قال لك اخينا كاش عجوزه دعت لها بالخير، قالت لها يا بنتي روح تطيح في فريد فاميليا يا خو. سيكي بعثنا، بعثنا، بعثنا. ال champion هذه كان مصفى فوق البواير. الو oui oui خو، هاني في الله، دوك نعاودك. هاني في الله، صح اخويا، صح اخويا، صح. هاني في الله، هاني في الله، صح صح. ابعت ابعت ابعت، قبه مغلوقه اخويا. طيب اي والله توحشتك يا اخو. طيب يا اخو، اعطينا كلمة كلمه. انا مع اخي لو قبه مغلوقه. قبه مغلوقه، خلاص القبة اخويا غلقت الله. قبه مغلوقه، مغلوقه هذه هي. مهدي معك انا عالمية مهدي، الله يبارك خو. قبه غلقناها صح مهدي، صح مهدي، قبه غلقناها مهدي خو. قبه خلاص مغلوقين كاع. جا اخينا مهدي، مهدي فليبه، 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 فليبه. ما فيهاش، لا فيها كاروت واقع. واش خويا خسارة عليك la puissance. القصف، القصف اخيرا، القصف الله يبارك. مازال طلع، مازال، مازال غير ما طبعش، ما طبعش، ما طبعش، مازال ضغط مستعمل، مازال، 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 مازال ما شافوا والو، مازال promotion عالميه، مازال، مازال الخير خو، مازال شعبي يلبس خويا، شعب كلاوه خويا، كيلو بصل 35 سكالوب زادوه، ما تقدرش تجي غير كيخلصوا منهم ونديروا ما تيهبطوا، وكان يكملوا فيه نقولوا بالك في كدا يخلصوا ما تهبطوا من هنايا. هم طيبهم بقوة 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 الجاي ان شاء الله اخو. هم طيبهم بقوة. انا في القبة في لابروفال خاوتي، لابروفال. نعم لسان بك سيدي علي حافظ ما تكسروش، الله يحفظك خو. صح سيدي، عجبني سيدي علي، صحيح. هذه 500 promotion خويا. مرحبا بك les hommes، اصحابي كاع les hommes يا خويا، كاع بمبنين حطها شابين. مرحبا بك خو. او يقيس يا الاولاد. شاب هذيك original بريستو واعرة هذيك صاحبي. les hommes يا les hommes سيدي احمد، les hommes يا انا فؤاد يا خو. سلم على فؤاد بوشو. شكون فؤاد بوشو هنايا؟ فؤاد بوشو، يعطونا بوشو فؤاد. فؤاد لازم تجيبه، فؤاد لازم غدوه يجي فؤاد يا. فؤاد غدوه يجي. غدوه يعيطوا فؤاد، غدوه يجي يقولوا فؤاد. يكمل معنا حتى العيد. فؤاد les hommes يا خو. oui قيس هذا السومه خويا هي الاخر، عينك شابين خويا طيبون. قيس ساهل سومه خو، هاك في دارك سومه هي الاخر مع الرجال خو. غدوه قل فؤاد، غدوه يجي فؤاد، غدوه قل فؤاد يجي فؤاد ثاني شبح يا خو. نطيبهم بقوة. فؤاد la crise يا فؤاد la crise يا مقلق فؤاد يا خو، يا خو اللي بقدو كاع la crise يا خو. جي كاع وشنو هديه؟ اما كليو، كليو بيضة خوتي، كليو بيضة، كليو بيضة خوتي، كم قارع كليو دبانة، كليو بيضة خوتي. كليو غرق على السيد، كليو بيضة غرق على السيد، كليو بيضة، كليو بيضة، كليو بيضة، كليو بيضة. قولهم كليو بيضة مغلوقة، قولهم كليو بيضة، كليو بيضة. كاش كليو بيضة؟ راح هاي خلاص، راح كليو les hommes. Bien sûr نحاولك فيها، ما كاينش مشكل كاع خو. شحال راه هذيك؟ اسمك سوا سوا ثلاثة. هذه سوا سوا زين. عبد النور هم طيبهم بقوة. ها 290 شباب. هذاك ايدين بارك، هذاك ايدين بارك ما كاينش اللي عنده الاساس. هذاك تلبس وحدك. ها هم طيبهم. هذاك ايدين بارك خويا. عندنا صوت شي مصري ان شاء الله، ولا غير ان شاء الله العزيز. انا في القبة هام لي خوتنا مغلوقة القبة، طيبهم بقوة خويا. هامني الله يبارك خو. sécurité غلقه، sécurité دخلت 99 100 خلي برا اشرب لاتاي. عسلامة les hommes، بالشفا عليك. مرحبا بك العزيز، حافظ لكم. Les hommes، les clients تاعي كاع les hommes، كاع شابين les clients تاعي كاع، فهمتني؟ الله يبارك. بيلا خلاص، بيلا وقعت، بيلا خلاص، بيلا مسكينه. بيلا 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 في المجد العيد يرقد بينوض كاع في المجد العيد. اخو deuxième jour، اخو زيد يرقد تاني، اخو troisième jour. ابعت ابعت شي قريت، ابعت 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 ابعت. طيبون، ابعت خويا. خلاص، القبة double six، خلاص خويا. إيه les hommes، مرحبا بك العزيز. هذا وليدك، الله يبارك يا اخو. les hommes هذا يا اخو، بصح زين في رمضان هذا يا اخو، والله غير تنورت ما شاء الله، والله الله يبارك. خو شاف الجزائري في رمضان كاع مزيان، كاع تراويح، خلاص رمضان يعاودوا لي. دوري خلاص عليك، اخيرا دوري انجليزي خويا، خسارة عليك خو. قبه بصح قبه jamais قبه تزور رمضان هكا، يبيعوا لهم غالي في رمضان، يبيعوا لهم بالسومه يا اخو، يبيعوا لهم غالي. هكذا يبيعوا لهم، ان شاء الله يخدموا على كل حال، بصح يبيعوا لهم غالي، تبيع غالي ما تخدمش خويا، يبيعوا لهم غالي يا اخو. الشعب يلبس، خلي الشعب يلبس، كاع يلبس ان شاء الله، يحكموا يعطيو للراس اخو. والله غير يذبحوهم، بصح جا الاخينا بكري، جا الاخينا بكري بكري، جا الاخينا خلاص، يعني شابين امين، خسارة عليك. وردوان وردوان. امين صوليت عليك شابين، الله يبارك. ابغيت يعني شابين، هذه واحد client تاعي، اسمع امين، اسمع الحكاية هذه امين، سمعت الحكاية هذه امين. واحد client تاعي قال لي: اخي نحبسني gendarme نحي permis. قال له: شنو نقول له؟ قال له: عينيك شابين يا اخو. واش يقول له؟ قال له: صح والله غير عينيك شابين. قال لي: رجع لي permis تاعي. قال لي حبس، قال لي: فكرتك يا اخو. قال لي: والله غير عينيك شابين يا شاف يا اخو. قال له هكذا، قال له: يا اكبر. قال الله رجع لي كواطي. قال لي: تفكرتك. يحبسك بوليس يقول له: عينيك شابين يا اخو. هذه كلمة طيبة يا اخو، ما انا ما تمشيلكش يا اخو. والله غير جيب اصبح كلمة طيبة جيبوا بها كلمة طيبه. مرحبا بك. شحال السومه تاع هذه؟ اسباك 23. طيب وخليها في النية يا اخو، صدقني غير كي جاو عينيك ما تحلاش. طيبون، صدقني. شحال عندك؟ صدقني صدقني خونا غير ساعدتك، ديرها 22 تكال ربي خويا. تحسب هذه، صدقني ما اقدر، صدقني ما اقدر العزيز، صدقني ما اقدر يا اخو. ايش دايرة يا اخو؟ لا يا اخو نقول لك حاجة يا اخو، زيد في روحك خو، في روحك زيد، ماشي خساره. البس كون ماشي خساره، زيد في روحك يا اخو. انا زيد في روحي، زيد في روحي يا اخو، ولا غزيد في يا اخو. شوف كاين ناس يسلف ناس دراهم ويروحوا غابنها ما يلبسش بيها. زيد في روحي يا اخو، مسلي خو، زيد في روحي، نقلش روحي يا اخو. والله خذ عيد بيها حبيبي، او جاي العيد حبيبي خويا، الله الله، عيد صغير خويا، la famille، والله ما خسارة طيبة ليك لا سوي مالكوم يا خويا. ايش داير اخو؟ شو الرونجا مقاري حبيبي، ليك ليك المارطونه مقاري، ليك اسفيان مقاري، ليك داير ليك خويا ليك. غدوه. وهذه كاينه حبه، هذه كاينه حبه، هذه كاينه حبه، هذه لابسينها زوج. شدها، شو لابسينها زوج، هذه لابسها انت، روح شو ثاني ليك اللي في المراية هذاك، شوف ها en face زوج. هذه طيبة وكاش لابسها هذه حبيبي، صدقني ما كان اللي لابسها. امين، قلت له هذا امين، خسار عليك. طيبون، قلت له عينيك شابين، طيبون. قلت له عينيك شابين، خسار عليك امين يا اخو. سيدو علاش قاس لاكوس وريا وعشريها، خسار عليك امين يا اخو. كلمة طيبة معليش. les hommes خويا، بصح خدام les hommes هذه يا اخو، خي كاع دراهم خو، بالصرف les billets كاع دراهم خويا، les hommes خويا، بارك الله فيك خو. قال لك امين عينيك شاب، هذا client قالها لك ماشي انا حبيبي. يا ياك واش قال لك؟ ها. بارك الله فيك. لا، قال لك، قول له، قال لك امين. عينيك شاب. الله يبارك، الله يبارك امين، قول الله يبارك، قلنا الله يبارك، ضربونا بعين سيدي يا اخو. اخينا شدنا ارسيكا اخو، ما شاء الله الارسيكا هاد العام نطلعوها ان شاء الله خويا، هاد العام كبير هنا طيبون خويا، فزدر خويا. اوقاك الله يبارك امين، الله يحفظك خويا امين، سوليتا ربي يحفظك خو. راهم طيبون خوتي، خوتي بصحتكم خوتي، les hommes les hommes رجال، يعطيكم صحة خو. اصحابنا كاع طيبون sportifs، الله يبارك. c'est bon، يعطيكم صحة خوتي، صحيتو. نعم طيبون بقوة كاش طيبون ما شاء الله خوتي. مرحبا بكم، كوبيكم ال live شوية، كنعاود لكم live واحد اخر خوتي. عييت من الهضرة خوتي، نهضر بزاف، نهضر خوتي، الله يبارك. اللي فقت بلي نهضر بزاف يا ها لازم ندير لهم دقيقة الصوت في نعاود نرفروني. نهضر خوتي نهضر، الله يبارك. ها خوتي، هو ما راك واش الساعة؟ نرقد 2 تاع الصباح حبيبي، زو هذا. ترقبوا live في الليل في دويره خوتي، ترقبوا ال live تاعي في دويره في الليل ان شاء الله، عندنا live عالمي في دويره في الليل. ترقبوا ال live تاعي في دويره في الليل خوتي، ترقبوا ال live تاعي في دويره في الليل خوتي. اي راكم استعملوا في الله، ترقبوا ال live تاعي في دويره في الليل من الساعة غنكون طيب، 2 تاع الصباح خويا. هما راك تبيع غالي، ما فهمتش. هذيك نحيك فيها 20 mille، هذيك prix fixe، نحيك فيها 20 mille. حبت غالي، سقسيهم يقولوا لك prix fixe. هذيك راه يبيعوا فيها، بصح ماشي خسارة العزيز، والله ما خسارة يا خو. البس خويا وجاري عيد خويا خو. واش العزيز، مرحبا بكم خوتي، مرحبا بكم. ام خوتنا بقوه، الله كاسم. انا بال moto واش كنت ماكس؟ شحال عندها؟ ماشي انايا جياس، والله ما شفيت يا خو. لابس كا لابس casque، بالك ال casque يكون فيه بلوتوث تكون داخل نسمع. صاحبي قال لي هو اخي. تقول يكون بلوتوث، تكون ماشي بلوتوث، تكون نسمع داخل ال casque، ما نسمع والو برا. شحال برا؟ والله غير ما نسمع والو يا خو. les hommes يا عمر، عمر تاع لي ربعة راه عندك. عمر تاع لي ربعة، شكون عمر تاع لي ربعة؟ عمر تاع لي ربعة راح واقع، عمر تاع لي ربعة خو شرا وراح. خوتي مرحبا بكم في القبة. شوفوا ساعات كيجوا عينا الشابين حيتو من 150، من 150 و les hommes وخوتي ورجاله. وانتم ما جاتكم وين؟ ما secteur بجرح قاعدة اخويا، وليد حومة عرب ثاني بجرح قوة بجرح خويا. الله يبارك. مرحبا بكم خوتي، مرحبا بكم، يعطيكم الصحة ليك، مرحبا بكم خوتي، صحة ليك، بصحة عيدكم خو. يا bon c'est bon، الله يحفظك خوتي، نحبكم كاع في الله خوتي. مرحبا بكم في خمسة محلات original chez اخينا طيب خوتي. خوتي الموت عليكم رجالة، نتلاقاو في live خوتي، نتلاقاو في live في الليل في حانوت تاع دويرة، ترقبونا. نتلاقاو في live في الليل في حانوت تاع دويره، نتلاقاو في دويره في ال live في حانوت تاع دويره ان شاء الله. نتلاقاو في الليل في live في دويره ان شاء الله. هاي 12 تاع الليل خوتي، هاي 12 تاع الليل، 12 و5. طيبون بقوة خوتي. مرحبا بكم، صحاب فطوركم les hommes. مرحبا بك، مرحبا بك خويا. واش حبيبي، هذا ثاني انا الشابي، الله يبارك خويا، والله ما شاء الله. شوف امين عينيك، الله يبارك، ربي يحفظك من عيني خويا، ما شاء الله. ديك اليوم تاعي كاع عينيهم شابي. شوف امين، الله يبارك خويا. صغير حطه يا خو. اخينا السلام عليكم اخينا، صحاب فطورك les hommes، ربي يحفظك خو. امني خونا ها. امين خوتنا، خوتي مرحبا بكم. من الشلف الله يحفظك، طيبون بقوة. هذيك الغاشي فلاكس، الله يبارك. كاش ريسو هنايا؟ ريسو انا نجمه خويا، نجمنا رجال سنان يا اخي. نغرقوا 2 تاع الصباح خويا محمد اوريج، نغرقوا 2 تاع الصباح في الحوان كاع، 2:30، نغرقوا 2:30 تاع الصباح خويا، راهي 12 عليك. مرحبا بك عنابه، الله عنابه خويا les hommes، الله حمر، الله يبارك خويا. مرحبا بكم خوتي في خمسة محلات original chez اخينا. مقابلي بالقهوة، لابس قميص قهوي، وين راهم لابس قميص قهوي؟ طيبون اين الشابين؟ الله اين الشاب اخي، راهم مقابلين بالقميص قهوي، قميص قهوي. ما كاش انت كاش دايرة؟ كاش دايرة؟ ايدين بارك عندي في دويره هنا، كاين هذيك ايدين بارك، قالت انت ايدين بارك. شوف وين راهي؟ هاليك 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 محطوطة، هاليك حبه، هاليك بالفال بالفال. طلع طلع. عندك ايه؟ الفال هاليك. خوتي مرحبا بكم في القبة، مرحبا مرحبا مرحبا. نعم ما تدخلش في الله، والله ما دخلت يا طيبون يا خو. عندك نوصل شوية ان شاء الله كاش مشكل. مرحبا بك محمد وجه، ارواح من زمان غلقوا، ارواح مرحبا بك خو، ارواح نغلقوا 2 تاع الصباح. خوتي مرحبا بكم، مرحبا بكم في خمسة محلات original chez اخينا طيبون، موت عليكم رجاله. خوتي مرحبا بكم طيبون، السلام عليكم خويا العزيز. اعطينا كلمة خو، اعطينا كلمة، اعطينا، ربي يحفظك صحتك العزيز. وين اما ولاية وين؟ قسنطينه، الله يبارك. ناس قسنطينه حاضرين ثاني بقوة، ناس قسنطينه. نحيي خويا امين تاعي صاحبي قسنطيني.